بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من انفينيتي اونلاين. معاكم عبد القادر المرحومي. الفيديو ده هيكون خاص بالداتا سكرابر او داتا سكرابنج او سحب الداتا وارسال رسائل وتسويق الكتروني. لو انت مهتم او عندك اي نشاط اونلاين او مهتم بالتسويق الالكتروني ومحتاج تولز او ادوات تساعدك انك تسحب داتا وتسحب ارقام تليفونات وتسحب اي معلومات تستغلها في عملية التسويق الالكتروني لاي نشاط انت شغال فيه، فخليك معايا لاخر الفيديو. هعرض لك اداتين او اتنين تولز، يعني برنامجين بيشتغلوا على الويندوز وبيشتغلوا على الديسكتوب. حد يعني واحد منهم خاص بجوجل مابس، تمام، بيستخرج داتا من جوجل مابس، ارقام تليفونات وكل حاجة. والتاني هيكون خاص بالتسويق من خلال الواتساب. تابع معايا لحد اخر الفيديو، متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب في القناة عشان يوصلك كل جديد، ومتنساش تدعي لاخواتنا في غزة. ربنا يا رب ينصرهم وربنا ينصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر من نصرهم واخذل من خذلهم في اليوم 239 من العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة. يلا بينا نبدأ الفيديو. البرنامج الأولاني اللي معانا النهاردة هو اسمه جوجل مابس سكرابر برو. البرنامج ده مهمته ان هو بيسحب داتا من خلال جوجل مابس وبدون اي اي بي اي. طبعا ناس كتيرة بتشتغل في مجال الماركتينج، بتقدم خدمات تسويق، بتحتاج مثلا ارقام تليفونات. انت مثلا بتقدم خدمة او بتقدم سيرفيس ايا كان في التسويق الالكتروني، فعايز توصل مثلا الناس اللي شغالة في مجال الملابس، عايز توصل الناس اللي شغالة في مجال اي مجال. فانت عشان توصل للناس دي انت محتاج تعمل معاهم كونتاكت، وهتعمل معاهم كونتاكت من خلال رقم تليفون او ايميل او ويب سايت يكون موجود عندهم، هتكلمهم عليه، هتعرض عليهم الخدمة او تبيع لهم منتج او غيره. تمام كده. فالبرنامج الاول اللي احنا هنشرحه دلوقتي جوجل مابس ده هيكون بالشكل ده. انت ممكن تحصل على البرنامج من خلال الرابط الموجود في الديسكريبشن تحت الفيديو، هتلاقيه مرفوع على الستور بتاعي اللي موجود، وهتلاقي كمان في قوالب موجودة وان شاء الله هيتم تجديدها بشكل دوري. هنرفع قوالب ووردبريس وبلجنز وادوات وتولز كتيرة ان شاء الله على المتجر ده. هتلاقي اللينك موجود في الديسكريبشن تحت الفيديو. ولو انت من مصر ومحتاج البرنامج ده، انا عامل اوفر على جوجل ماب داتا سكرابر ومع واسندر اللي هو خاص بارسال او بالتسويق من خلال الواتساب. انا عامل اوفر على البرنامجين الاتنين ب 300 جنيه من خلال طبعا هتدفع من خلال فودافون كاش، وبعد كده تدخل تعمل داونلود للبرامج. تمام. او ممكن تتواصل معايا على الواتساب الموجود في الديسكريبشن تحت الفيديو، انا هديك السورسات بالبرامج، سورسات البرامج يعني، وافعلها لك. وهيكون الاوفر ده للناس اللي موجوده في مصر. الناس اللي بره مصر تقدر تسجل على الستور اللي موجود تحت الفيديو في الديسكريبشن تحت الفيديو وتدفع باي وسيله دفع. تمام. خلونا نبدا نشرح الواجهه بتاعه البرنامج جوجل ماب داتا سكرابر برو. تمام. الواجهه هتكون بالشكل ده. هنلاقي هنا بيقول لي ويت فور اكشن، وطبعا في شويه متطلبات ان البرنامج ده بيرن على الويندوز. زي ما احنا شايفين كده ان البرنامج ده لازم يكون عندك على الاقل مايكروسوفت ويندوز 7 اند اباف، يعني ويندوز 7 فما فوق، 8 10 11 كل ده هيشتغل عليه. يكون عندك مساحة 300 ميجا على الهارد ديسك بتاعك، بس كده. ويكون عندك النت فريم ورك متظبط، وهو اوريدي اصلا النت فريم ورك ده بيكون نازل الفيرجن 4.7 ده بيكون موجود مع ويندوز 10 وويندوز 11 بشكل اوتوماتيكي. يعني هو بيتعمل له داونلود وانت بتسطب الويندوز سواء 10 او 11، وتقريبا معظم الناس دلوقتي بتشتغل ويندوز 10 او 11، ما عادش 7 بقى وما عادش 8. تمام. بس دي اقل ريكويرمنتس عشان البرامج دي تشتغل على الديسكتوب بتاعك او على الويندوز بتاعك. خلونا نرجع تاني لواجهة البرنامج. الواجهة هتكون بالشكل ده. هنا البروجرس بار ده الخاص ب معالجة البيانات يعني اللي بيتم استخراجها، وهنا الحالة بتاعة استخراج البيانات. هنا الجوجل ماب يعني، او هنا خريطة جوجل الموجودة، وهنا انت القائمة الرئيسية. هنا الريزلتس، هنا النتائج بتظهر معاك، وهنا السيتنجز الاعدادات. خلونا نتكلم عنها الاول وبعد كده نعمل سكرابنج بالبرنامج ونشوف هيدينا ايه نتائج. هنا بيقول لي الكوماند سيتنج. طبعا انت ممكن تغير اعدادات البرنامج من القائمه الرئيسيه. من هنا تختار تشتغل باللغه اللي انت محتاجها. انا عامه بحب اشتغل باللغه الانجليزيه، والبرنامج اصلا هو ديفولت انجلش، كل حاجه في الواجهه انجليزي. تمام.
خلونا نرجع هنا في اعدادات الابليكيشن ده واعدادات البرنامج ده. بيقول لك الاعدادات الرئيسيه او الكومن سيتنجز. انت عايز تعمل سكراب للايميل والسوشيال ميديا. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا وانا بعمل سكرابنج وبطلب من البرنامج ان هو يجيت الداتا دي من اللوكيشنز مثلا اللي انا بحددها او من الاماكن اللي انا بحددها وبعلم عليها على جوجل ماب، يجيب لي السوشيال ميديا تشانلز بتاعه البيزنس الموجود على جوجل ماب ولا لا. وهنا بقى الليميت، مثلا انت عايز سكرابنج لحد كام، يعني انت عايزه يعمل لك سكرابنج يطلع لك داتا مثلا بالكونتاكتس بكل حاجه بحد اقصى في الفايل كام سطر، يعني 10000 سطر مثلا. هنا اللوكيشنز ودي بيتم تحديدها من واجهه البرنامج، هنشرحها دلوقتي. هنا الفلترات دي يعني هو البرنامج بشكل افتراضي كل حاجه متظبطه فيه. حابب انت تعدل على الفلترات دي بقى، انت ممكن تستخدم الفلتر ويعني تحدد زي ما انت عايز. تمام. هنا organization reviews، هنا ممكن تقول له سكراب للريفيو، يعني لو حد عامل ريفيو على البيزنس ده على جوجل ماب، فهات لي كمان الريفيو ده وهات لي صاحبها. تمام. وهات لي الداتا بتاع صاحب بتاعت اللي عامل ريفيو. تمام كده. وهنا الفوتوز برضو الموجودة لأي بيزنس هيعمل لها سكرابنج ويحفظها مثلا في مسار معين عندك بحد أقصى مثلا للبيزنس الواحد 15 صورة. وهنا لو انت حابب تستخدم بروكسي مع البرنامج، ممكن ان انت تضغط على جيت بروكسي او وتحط بيانات البروكسي هنا وتبدأ تستخدم البرنامج. تمام كده. دي الواجهه ودي معلومات عن البرنامج، وهنا النتيجه او الريزلتس اللي بتطلع معانا هنا. وهنا دي الواجهه الرئيسيه. الواجهه الرئيسيه خلونا كده نبدا نعمل سكرابنج. مثلا هنضغط هنا على الجيو لوكيشن دي، هتفتح لنا الخريطه دي او هيفتح لنا الكرنت لوكيشن ده. هو بيقول لي انا كنت مثلا بسحب داتا في السعوديه، فوليكن على سبيل المثال انا دلوقتي محتاج اسحب داتا من مكان تاني، محتاج مثلا اسحب داتا من مصر. تمام. محتاج اسحب داتا من مصر. خلونا بس نلود. مثلا انا هقول له انا محتاج اسحب داتا من القاهرة. تمام. وداني القاهرة، فانا قلت له اسحب لي داتا من اللوكيشن ده. تمام كده. وبعدين قلت له ابلاي. تمام. هو كده هيبدأ يلود الخريطة معايا، او ممكن انا على الاقل هنا ممكن اقول له القاهرة، اكتب له اللوكيشن اللي انا عايزه سواء بقى عربي او انجليزي. تمام. وهنا بقى الكاتيجوري اللي انا عايز اسحب فيه الداتا، يعني انا عايزه يستخرج لي داتا ايه. وفي الكاتيجوري ده هتلاقي فيه مرتب على حسب التصنيفات بتاعه جوجل مابس نفسها. يعني كل بيزنس في جوجل مابس بيبقى يعني محطوط تبع تصنيف معين. يعني ملابس بيبقى محطوط تحت كلوزز، كذا محطوط تحت كذا، مطارات محطوطة تحت ايربورت، مش عارف ايه. كل الخدمات حسب الترتيب الابجدي لفهرس جوجل نفسه، لفهرس جوجل مابس، هتلاقيها موجودة هنا. فهو ليكن مثلا انا محتاج اعمل اكستراكت للكي وورد، انا هكتبها هنا. خلونا نكتب مثلا كلوزز. تمام. تمام. وانا عايزه يكستراكت الداتا معايا مثلا باللغه العربي، وهضغط على ستارت. تمام. زي ما احنا شايفين هنا في النافيجيشن يو ار ال هنا، طبعا هنا هو بيبدا البرنامج يحلل الاوردر اللي انا اديتهوله ده او البرومبت اللي انا اديتهوله ده، ويبدا يروح على خرائط جوجل وهيبدا يحسب او يشوف من خلال جوجل مابس ايه الاماكن الموجوده. زي ما احنا شايفين كده بيقول لي والله النتائج بتاعتك اهيت. انا دلوقتي بعمل سكرابنج بالفعل، وهيبدا دلوقتي البرنامج يطلع لي الداتا الموجوده ويبدا يسحب الداتا ويطلعها لي في ملف اكسل. انا ممكن بقى اخد الملفات اللي هتطلع او النتائج اللي هتطلع دي في ملف الاكسل وافلترها تاني عن طريق برنامج تاني احنا هنستخدمه ان شاء الله وهنشرحه دلوقتي، واحنا شارحين منه او شارحين يعني شرح كامل لاستخدام واتساب سندر او واسندر على القناة. هتلاقيه في بلاي ليست وهسيبها لك برضو تحت الفيديو ده. تقدر تفلتر الداتا اللي طالعه من جوجل ماب اكستراكتور دي. تمام. وتشوف بقى انت مثلا محتاج منها ايه. محتاج منها ارقام تليفونات، او انت مثلا بتسوق ايه. انا مثلا وكيل ملابس وليكن، محتاج اعرف محلات الملابس الموجودة في القاهرة فين، ومحتاج اعرف هي ارقامها ايه عشان ابدا يعني اعمل لها سيلز. تمام. ابدا اخلي التيم بتاع السيلز عندي يكلمهم ويعمل معاهم ديلز مثلا معينه، وابعت لهم ناس تشتغل، وابعت لهم مثلا ناس تسوق، ابعت لهم ناس تصور، تقدم لهم خدمه، وهكذا يعني. طبعا السكرابنج ده بياخد وقت كتير. زي ما احنا شايفين كده البرنامج بيحلل كل حاجه، وفي الاخر خالص هو بيقول لي انا النتيجه اللي طلعت دلوقتي. طبعا ده البروجرس بار ده بيبقى بنسبة مئوية كده، بسيبه لحد ما يكمل خالص لحد الاخر. هو دلوقتي بيعمل سكرابنج مثلا لداتا معينة.
بيجيب لي بقى كل التفاصيل الخاصة. يعني لو جبنا مثلا ميس كايرو دي، ده بليس او مكان موجود على جوجل مابس مثلا، او بيزنس موجود له مكان على جوجل مابس، وبزنس قائم بالفعل على جوجل مابس، والناس دي مثلا صورها موجودة والريفيوهات بتاعتها موجودة ومعلوماتهم موجودة زي ما احنا شايفين كده: 19 الموسكي، غيط العدة، عابدين، محافظة القاهرة، رقم التليفون، مواعيد الفتح بتاعته، مواعيد القفل، الريفيوهات بتاعته البرنامج بيجيبها دلوقتي زي ما احنا شايفين. انا مثلا بسوق خدمة، وليكن مثلا بسوق اي حاجة، يعني حابب ان انا مثلا بشتغل في التسويق العقاري، فمحتاج ارقام ناس عشان اتواصل معاها. ايه الناس او ايه الفكرة اللي انا هبحث عنها عشان اعمل اكستراكت؟ اكيد ان انا هدور مثلا على الهاي كلاس شوبس اللي موجودة على جوجل مابس، او الناس اللي عندها محلات او بزنس عالي، او ارقام شركات كبيرة. هقول له اكستراكت الداتا دي وطلع لي ارقامها، عشان ابدأ بعد كده انا ادي الارقام دي اللي موجوده في ملف الاكسل ده، اديها مثلا للسيلز بتوع العقارات اللي عندي، يكلموا الناس مثلا صاحب مثلا شركه كذا، صاحب شركه العربي مش عارف ايه، صاحب شركه كذا او مؤسسه كذا. زي ما احنا شايفين في البروجرس بار كده، هو بيبدا يجمع الداتا ويطلعها لي. الداتا اللي بتبقى خارجه بالتاريخ والوقت واللوكيشن، الميعاد او المكان اسف، واسم الستور ايه، والريت بتاعه كام، والريفيو عنده كام ريفيو، بريفاسي بوليسي بتاعته ايه، نوع المتجر او الكاتيجوري اللي هو تابع ليه ايه، يعني نوع التصنيف اللي هو تابع ليه ايه على جوجل مابس، عنوانه فين، لو عنده ويب سايت ولا لا بيطلعهولي، عنده تليفون بيطلعهولي، عنده ايميل بيطلعهولي، عنده صفحة على الفيسبوك بقدر اوصل لها، عنده اكونت على الانستجرام بقدر اوصل له. خلونا نكمل كده. عنده تاني الكود مثلا، ده كود شير اورجانيزيشن، ده كود الشير اللي بيبقى موجود اللي هو بتاع الشير لوكيشن يعني. تمام كده. ودي الاحداثيات بتاعه المكان، ودي عنوان خريطة جوجل بتاعه المكان نفسه. تمام. زي ما احنا شايفين هيبدأ بعد كده يهندل الداتا، والبرنامج هيسحب كل حاجة. طبعا زي ما قلنا هو بياخد وقت، انت بتديله البرومبت او الامر من فوق، سواء بقى هتكتب الجيو لوكيشن هنا او هتختاره من على الخريطة، وبتختار الكاتيجوري اللي انت عايز تبحث فيه، وبتقول له اكستراكت الداتا دي، انا عايز الداتا دي تطلع عندي بالعربي ولا بالانجليزي، وفي الاخر بتديله ستارت وبتسيبه. لازم طبعا يكون في انترنت موجود عشان البرنامج يقدر يسحب كل الداتا دي من خلال جوجل مابس. احنا كده مش مستخدمين اي بي ايز ولا اي حاجه. طبعا هنا بيقول لي التايم ليفت، انا محتاج 4 ساعات وشويه. انت بس هترن البرنامج وتسيبه، وفي الاخر خالص لما بيطلع لك ملف اكسل. الملف الاكسل ده، او بتقدر تكسبورت الداتا اللي طلعت معاك دي على ملف اكسل او جيسون كود، او بتطلعها كداتابيز كماي سيكوال داتابيز تقدر تستخدمها. بتطلعها باكتر من شكل، تقدر تفلترها برضو على اكسل شيت، وتطلعها بس مثلا ارقام التليفونات والعناوين وعناوين الويب سايتس مثلا، وصفحات الفيسبوك والانستجرام والكلام من ده. التول دي مهمة للناس الماركتيرز، الناس اللي بيشتغلوا ماركتينج وبيقدموا خدمة اونلاين لأي حد. ممكن مثلا تدخل على ويب سايت او تدخل على اي فريلانس ماركت بريس، تمام، وتلاقي حد يقول لك انا محتاج حد والله اكستراكت او يجيب لي داتا كذا، او في ناس حرفيا بتستخدم التولز والادوات دي وتكستراكت الداتا دي وتبيع الداتا دي. يقول لك مثلا داتا القاهرة متفلترة فيها ارقام تليفونات، فيها كام رقم تليفون بكذا، داتا مش عارف مين بكذا، داتا اسكندرية بكذا، استهدافات مش عارف للقاهرة وارقام تليفونات بكذا بكذا. زي ما احنا شايفين البرنامج شغال ممتاز جدا، وهيسحب كل الداتا، وفي الاخر خالص هيطلعها لي في ملف اكسل شيت. خلونا طبعا انا مش هكمل السكرابنج ده، بس خلونا نشوف دلوقتي النتائج اللي طالعه. لو عملنا ستوب كده، اوكي، سكرابنج كومبليت، ورحنا على الريزلت زي ما احنا شايفين كده. لو قلت له دلوقتي اكسبورت ولا اكسبورت، يعني انا اصدر لي الملفات دي في اكسل شيت، ولا افتحها في الاكسبلورر، ولا شوف اللوجز بتاعتها ايه اللي حصل، ولا احذف الداتا دي. خلونا نعمل اكسبورت دلوقتي. بيقول لي انت عايزها في ايه بقى، انت عايز تحفظها فين بالظبط على جهازك، وعايز تحفظها باي امتداد. هتستخدمها كاكسل شيت، هتستخدمها كقاعدة بيانات، هتستخدمها كملف جيسون كود، يعني هتكسبورتها على جوجل مثلا او جوجل شيت، هتستخدمها كاكس ام ال فايل، ايا كان. انا مثلا هقوله دلوقتي احفظها لي كاكسل شيت، وهسميها مثلا داتا 1.
تمام، او الاوتبوت دايركتوري انا اسف. ممكن نختار من هنا الديسكتوب مثلا وهسميها داتا 1. تمام، واقول له اكسبورت. خلاص هو دلوقتي بيعمل لي اكسبورت للداتا دي وهيطلعها لي في الاخر في ملف اكسل. هلاقيها على الديسكتوب بتاعي آه، هلاقيها على الديسكتوب بتاعي هنا. سوري، هلاقيها على الديسكتوب بتاعي كموجودة في انا بس بعتذر لان انا عندي هنا زي ما احنا شايفين البرنامج بيعمل سكرابنج دلوقتي، وزي ما احنا شايفين البروجرس بار كده. انا اضطريت ان انا اكمل تاني سكرابنج لانه البرنامج مش هيحفظ اي داتا ومش هيطلع لك ملف الاكسل كامل غير لما يخلص سكرابنج ويرتب كل حاجة، وفي الاخر هيصدرها لك في ملف اكسل. تمام، فخلونا نسيب البرنامج كده يخلص يعمل سكرابنج، وبعد كده هو دلوقتي يطلع لي مثلا 1 2 3 4، طلع لي 4 ارقام اهو بعناوينهم. طبعا الداتا المستخرجة اللي هتطلع لي هتكون على شكل كل حاجة حرفيا، يعني هيطلع لي صور الريفيوهات لو انا محتاجها، هيطلع لي كل حاجة هتطلع في ملف معين انا هصدره بعد كده في ملف اكسل. وهقدر افلتره بعد كده بالاكسل، ان انا مثلا اعزل ارقام التليفونات، او ان انا استخدم العناوين، او ان انا استخدم الويب سايتس، او اوصل لصفحات الفيسبوك او حسابات الانستجرام او غيره. تمام، التول التانية بقى اللي معانا كنا احنا شارحينها على القناة قبل كده، هو برنامج واتساب سندر او واسندر. البرنامج ده احدث اصدار ليه اللي هو 3.0. تمام، ده اخر فيرجن من البرنامج. والميزه الجديده ان هو يعني في الاصدار ده ان هو فيه متصفح داخلي تقدر تعتمد عليه انك تربط بيه اكتر من رقم. يعني لو انت حابب تبعت رسائل واتساب للعملاء بتوعك، سي مثلا ان انت هنا حابب ان انت عملت امبورت مثلا لملف اكسل معين، او عملت داونلود لملف اكسل، سواء بقى انت جبت الداتا من جوجل ماب اكستراكتور، او جبته من خلال الواتساب، او عملت اكستراكت للداتا دي، او جبت الارقام دي من خلال الواتساب وحابب تبعت للناس. فانت حابب تبعت من اكتر من رقم عشان الواتساب ما يتعملوش بلوك. طبعا اعدادات الديلي دي انت يفضل ان انت كل ما تزودها كل ما تكون فرصة انك الرقم ما يتعملوش بلوك هتكون افضل. يعني انت ممكن تلعب في الارقام دي، تخليها مثلا 30 50 كل 10 رسائل، وهنا تخليها مثلا 8، وهنا تخليها 16 فقط لا غير. هنا هتسكان الكيو ار كود ده وتضيف رقم تليفون وتضيف الاكونت رقم 1، وهنا وبعد كده تضيف اكونت تاني، تعمل اد اكونت تاني وتسكان تاني وتضيف الاكونت التاني برقم تليفون تاني على الواتساب، وهكذا. وممكن كمان تعمل خدمة شات بوت، وممكن كمان تكستراكت الداتا. هنا بالنسبة للحملات اللي انت حابب تبعتها مثلا عايز تعمل حملة اعلانية، هنا بقى الاعدادات بتاعه الواتساب. هتلاقي برضو في لينك موجود في القناة، يعني هتلاقي في بلاي ليست موجودة في القناة شرح البرنامج ده بالكامل. بس هيفرق ان الاصدار القديم كان 2.7.8، دلوقتي ده احدث اصدار عشان يتلاشى الحظر اللي بيطبق على الواتساب او على الارقام اللي بتبعت رسائل يعني. تمام، هتلاقي فيه الواتساب وورمر والبول ريكوست والسوشيال داتا اكستراكتور والسكادجول، ان انت ممكن تجدول حملات معينة يتم ارسالها للناس او رسائل تسويقية من خلال الواتساب، تجدولها والبرنامج هيبدأ يتعامل معاها عادي جدا ويبعت لك لكل الناس. تمام، طبعا احنا شرحنا كل الحاجات دي، ممكن ترجع للبلاي ليست عشان تفهمها. هي نفس البيزكس نفس الكونسبت واحده، ما فيش حاجه اتغيرت، هو بس فيرجن البرنامج وتحديثات جديده. وزي ما احنا شايفين برضو هنلاقي هنا في حاجه اسمها جوجل ماب داتا اكستراكتور، دي حاجه تانية برضو لو انت حابب تشتغل بيها. هتعمل انستول هنا او هتعمل ستارت هنا من خلال انك تلينك الواتساب بتاعك، وبعد كده تقول له والله اعمل لي جراب بالايميل اي دي وجراب بالايمج وهات لي الداتا دي مثلا، فهو هيعمل لك جرابنج من الجوجل ماب هنا بالايميل اي دي، ويجيب لك برضو ارقام التليفونات من خلال الواتساب زي ما احنا شايفين كده هنا. خلونا نقفل ده ونرجع تاني للواتساب. الواتساب فيه مميزات كتيرة جدا، وتقدر تبعت حملات ورسائل تسويقية، وتقدر تبعت اكتر من رسالة في نفس الوقت. تقدر كمان تضيف بوتونز، تقدر كمان تعمل شات بوت من خلال الواتساب من خلال رقم معين او من خلال عدة ارقام. زي ما قلنا انت هتستخدم البرنامج هو فيه متصفح داخلي، يعني هتربط اكونت ماشي اهو اد نيو اكونت، وهتضيف اكونت تاني وتسميه. ولو انت حابب ترسل اكتر من اكونت ممكن برضو تستخدم المتصفح الداخلي بتاع الجهاز وتتعامل بيه عادي.
تمام كده. ده البرنامج بتاع الواتساب. طبعا انا عندي هنا مشكله عشان مشغل البرنامجين مع بعض، ما ينفعش يشتغلوا مع بعض. زي ما احنا شايفين كده البرنامج اتقفل. تمام. خلونا بقى دلوقتي نرجع للجوجل ماب داتا اكستراكتور. انا بس عشان وقت الفيديو مش حابب اكمل السكرابنج ده، بس هي الكونسبت والفكره واحده. تمام. خلونا نعمل ستوب. بيقول لي سكرابنج كومبليت. تمام. وهنا بقى هنلاقي الريزلتس. تمام. خلونا كده، هو بيقول لي سكرابنج 11 بروجرس 11%. هنروح على الريزلت زي ما احنا شايفين كده. لو قلنا له مثلا هنا اخر حاجة هنا هنعملها بتاريخ 6/2 5 minutes، بيقول لي هنا 4، هنا مفيش، هنا 8 organization انا جبتهم الساعة 3:54 اللي هو من دقايق. يعني ده يعتبر هيستوري كده للريزلت اللي طلعت. فانا اقول له اكسبورت مثلا الداتا دي وطلعها لي في ملف اكسل، والاوت بوت بتاعي مثلا هيكون الفايل او الفولدر ده فود مثلا. تمام. وطلعها لي يا باشا في ملف اكسل واعمل لي اكسبورت للداتا دي دلوقتي. فبيقول لي اكسبورت كومبليت. خلونا كده نروح على الديسكتوب ونشوف فود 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 اهو. زي ما احنا شايفين كده ادي الاكسبورتد اكس ال اس او اكس ال اس اكس. ده ملف اكسل اللي طلع دلوقتي من الجوجل ماب داتا اكستراكتور. خلونا كده نفتحه ونشوف ايه الداتا اللي موجودة. تمام. زي ما احنا شايفين كده دي الداتا اللي خرجت دلوقتي من جوجل ماب داتا اكستراكتور. كل البيانات، يعني هنلاقي هنا الجيولوكيشن، هنلاقي هنا الاورجنايزيشن او المحافظة، هنلاقي هنا الريزلتس او التقييم، الريت ستارز، هنا الريفيوهات، هنا الكاتيجوري بتاعه ايه، هنا العنوان ايه. تمام. انت ممكن بقى تعدل في ملف الاكسل ده حسب ما انت عايز وتفلتره حسب ما انت عايز. تمام. هنا مثلا ارقام التليفونات. تمام. هنا ارقام التليفونات. طب انا محتاج ارقام التليفونات دي، ممكن بقى افلتر انا ملف الاكسل ده واطلع ارقام التليفونات دي، وبعد كده اعمل لها امبورت على الواتساب سندر او الواسندر، وابدا ارسل حملات تسويقيه للارقام دي من خلال رقم واتساب. وزي ما قلنا راجع البلاي ليست الموجوده بتاعه واسندر الموجوده على القناه، هسيب لك لينكها. ولو حابب ان انت تاخد الاوفر بتاع الواسندر وجوجل ماب داتا اكستراكتور، كلمني على الواتساب مباشره، او ادخل سجل على الستور بتاعي اللي موجود. هتلاقي فيه كمان قوالب موجودة. خلونا نشوفه كده. ده requirements بتاعت جوجل ماب داتا اكستراكتور. ده الجوجل ماب داتا سكرابر ده موجود، والسورس كود بتاعه يا جماعة بيتباع ب$41. تمام. الواسندر السورس كود بتاعه بيتباع ب$16، يعني تقريبا ما يعادل بالمصري حوالي 800 جنيه تقريبا، يعني عشان تاخد اللايسنس. تمام. انا هعمل لك اوفر واسندر مع جوجل ماب داتا اكستراكتور ب$300 جنيه فقط لا غير، وهتاخدهم مدى الحياه. وده الستور بتاعنا، هتلاقيه موجود في الديسكريبشن تحت الفيديو. لو انت حابب تعمل داونلود مباشره ممكن تدخل على mystore.podcast.net، هتلاقي الستور ده موجود. هتلاقي فيه كمان قوالب موجوده لمتاجر الكترونيه بيتم انشائها بواسطه مثلا اوبن كارت. قوالب موجوده اقل قالب من دول حوالي $50. انا اوفر لك قوالب وبلاجينات ان شاء الله للوورد بريس وتمبليتات وحاجات كتيره جدا هتكون موجوده على الستور ده. لو حابب تسجل وتنضم فيه معايا اهلا وسهلا. كمان في هنا شات جي بي تي التيميت ماركتنج برومبت. دي اوامر لشات جي بي تي اكتر من 20,000 برومبت. هتحمل التمبلت ده مجانا. وادي الواسندر هنا ب$5، وادي الجوجل ماب داتا سكرابر هنا ب$5، يعني $10 حوالي 500 جنيه. لا انا هعمل لك اوفر دول ب$300 جنيه، وهيكون التواصل معايا مباشرة على الواتساب، وهبعت لك السورسات وافعل لك البرامج دي وتقدر تستخدمها زي ما انت عايز. تمام. طبعا الواسندر بيتم استخدامه على جهاز واحد بس اللايسنس بتاعه. اما جوجل ماب داتا اكستراكتور تقدر تستخدمه على اكتر من جهاز، وتقدر تستخدمه على، يعني اللايسنس بتاعه مفتوح، تقدر تستخدمه على اكتر من جهاز واكتر من بي سي يعني. تمام. هو كده تقريبا احنا اتكلمنا عن اداتين مهمين جدا في التسويق الالكتروني. بتمنى يا رب يكون الفيديو ده عجبكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. انا بس عندي شوية اخطاء هنا هعدلها. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد مع اداة جديدة خاصة بالتسويق الالكتروني والسكرابنج والماركتنج. وادعموني بلايك وشير. ما تنسوش تدعوا لاخواتنا في غزة، وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.